كي درتو مزيان لاباس عليكم، كي درتو مع هذا البرد كلشي مزيان. البنات راني جيت اليوم معكم مع واحد الكيكه بالمندرين، كتجي غزاله في الصراحه وزوينه. دابا حيت المندرين موجود قلنا نستغلوا الفرصه ونشبعوا وليداتنا كيكه المندرين. يلا نبداو ان شاء الله على بركه الله. عندنا 3 البيضات ها هما، عندنا قشور الليمون ولا قشور الحامضه، انا كنفضل الليمون، تعجبني الليمون، قشور الليمون. عندنا هنا كاس ديال الماء دافي، كاس اللارب ديال الماء دافي، كاس اللارب ديال الزيت، حامضه معصره، كاس ديال سنيده، 2 ديال الخمارات. قادت لي الخمارات العبار جبتي مازال ما تقديتش، قلت ناخذ غير هادو نقضي بهم. 2 ديال الخمارات الحلوه. وهنا عندي 2 كيسان ونص ديال الطحين على حسب البيض، تقدر تهز لكم 2 كيسان ونص، تقدر تهز لكم 2 كيسان على حسب. وهنا عندي 2 ها هما 2 ديال الليمونات، درتهم في الماء طايب غليان 30 دقيقه. دابا انا غادي نحيدهم باش تترطاب الجلده. شوفوا الجلده كي دايره نتوما رطبه. دابا غادي نحيدهم باش غنقطعهم حيت بقشورهم غادي نديرهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهنا غادي نقطعهم وغادي نبدا معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. هانتوما البنات دابا غادي نقطع لهذاك ربا. هانتوما ملي كديروا الماء طايب كتولي هشيشه بزاف. قسموها على 2، اصلا كلشي غادي يتطحن في مولينيكس. الا كان شي عظم حيدوه بحال هادي، لا ما فيهاش العظم، بحال دابا هذا البيض هذا حيدوه باش ما تيمررش. نقطعوها بحال هكا. ملي تيكون طايب هاري تيدير. حيدو غير الا كانت بحال هادو، نحيدوهم ونخليهمش باش ما يمروناش. هانتوما هكا حتى نكملو. سخون حيت كان في الماء طايب. دابا ان شاء الله نديروهم، نديرو هاد الليمون يتطحن مع هاد الكاس الماء دافي، ما يكونش بارد، المهم يكون دافي. ها هو مع العصير ديال حامض، ها هو والزيت، كلشي. المهم غنديرو غنخليو البيض هو التالي. كاس السنيده، هاد الليمون اللي درنا نحكوه محكوك. باغا ندوزو هادشي في مولينيكس نطحنوه مزيان، عاد نزيدو البيض ان شاء الله. هانتوما معايا الخليط الاول، غادي نزيدو البيض. البيض تيبقى هو التالي نتوما كما كتشوفوا. واحد شويه ندير انا بعد ما طحنت الخليط ديالي. انا دابا غادي نزيد هنا، راه عندي 2 كيسان ونص، ولكن ما غنخويهمش كاملين، غنشوف على حسب عيني ميزاني. الا هي ما خصهاش تكون خفيفه، ما خصهاش تكون. نخلط نشوف. انا ما مولفاش في الصراحه هاد الخماره ديال الحلوه، ولكن اضطريت نديرها، كتعجبني الاخرى في الصراحه. لكن دابا مازال ما تقديتش سلعه الشهر، عاد قلت نقضي بهذه بعدا. بسم الله. نخلطو مزيان ونشوف الا كانت خاصنا الطحين نزيدو. غادي تخصنا شويه حيت مازالها جاريه. هي هذيك يمكن العبار غادي يجيني حيت درت فيها 2 كيسان ونص. خلطو مزيان، كل وحده وعلى حسب طحينه الحلوه. كاين اللي تيشرب، كاين كل وحده على حسب. ما نقدرش نحدد 2 كيسان ولا 2 ونص، ما نقدرش نحدد. وراه كتجي غزاله البنات، غير جربوها كتجي بنينه مع داك المذاق د الليمون
وقشور الليمون ولا قشور الحامض ولا كتجي غزاله واقتصاديه. نتوما كي كتشوفوا يعني العناصر كلها في الدار، كلشي في الدار، ما عندك لاش تقولي خصني ندير هادي وندير هادي، ما كايناش، كلشي في الدار. صافي ها نتوما خصها تجي هكا مقاسها ما جاريه. ها نتوما هنا البنات وليت معكم بعد ما طابت الكيكه ديالي. دابا غادي نسقيوها. عندي هنايا معلقه ديال السكر كلاصي هانتوما كتشوفوا، وعندي هنايا معلقه ديال النشا على حسب كل واحد شحال بغى يدير. كاين اللي بغى تجي عاقده يزيد، انا درت هنا معلقه كبيره هانتوما كتشوفوا. ها هي، وهذا كاس ديال الليمون المندرين نيت معصر، وربع كاس ديال الحليب. دابا غادي نغليهم فوق البوطه مزيان. انا غادي نخويها فوق منها وتهبط كلها عليها. هي شو اللي ما بغاش يدير هاد الخليط ما يديروش، هي كتجي بصراحه المذاق زوين. وغادي تهبط هكا الخطوط عشوائيه هكا كي كتشوفوا. نخليها دابا تتجمد، نديرها في الثلاجه ونخليها حتى تعقد مزيان. مع النشا كيعقد راكم عارفين. تبقى تهبط في الجناب بحال الدميعات هكا في الجناب، غتبقى تهبط بحال الدميعات. كتجي بحال الكلاصاج هو بالليمون، تيجي غزال البنات، غير جربوها كتجي فنه اقتصاديه وزوينه الصراحه، كتجي زويونه. المهم البنات هذه هي الكيكه ديالنا هانتوما كي كتشوفوا. هانتوما كتشوفوا درت لها الكلاصاج عشوائي نتوما كي كتشوفوا. خويت على اللي ما بغاش يدير ما يديرش، واللي عنده اللوز افيلي يديرو من الفوق، ولا كاوكاو افيلي ولا كل. المهم كل على حسب اللي بغى يزوق ولا يحك عليها الشكلاط الكحل، اللي بغى يدير شي حاجه يديرها. المهم حنا درنا لها غير ديكور عشوائي وصافي. المهم البنات شكرا لكم على المتابعه ديالكم، وكنشكركم بزاف وعلى الكومونتير ديالكم. وما تنساوش خصكم سهام بلايك لايك. واللي مازال ما تابونا عندي مرحبا به، الف مرحبا وقبلوا عليا، وكنتمنى نكون خفيفه عليكم. وشكرا لكم بزاف البنات، وعقبال فيديو اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم.